السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذه الورشة الثالثة من الدرس الخامس من برنامج التكوين موس وورد 2010. نبدأ على بركة الله بفتح الوثيقة التي نريد الاشتغال عليها، وهي الوثيقة التي أعدها الأستاذ قجاج. إذن الوثيقة عندنا هي هذه، تتكون من ثلاثة ديال الفقرات. الفقرة الأولى هي هذه، الفقرة الثانية كما تنشوفوا، والفقرة الثالثة متبوعة بالوظائف المراد القيام بها. إذن السؤال الأول: fractionnons le document après le terme exécuter les tâches suivantes. إذن عندنا exécuter les tâches suivantes هو هذا. إذن حنا كنمشيو للافيشاج وكناخدو لو بوطون فراكسيوني، كناخدو هاد لابر هادي كنحطوها après le terme demandé. إذن حنا قسمنا الوثيقة ديالنا على جوج على أساس أن يكون عندنا واحد الفضاء ديال الاشتغال اللي هو هذا الفوق، والفضاء الثاني غادي يكونوا فيه الأسئلة باش نتفاداو أننا نبقى نطلعوا نخدموا في ليسباس دو طرافاي ديالنا ونبقى نهبطوا نشوفوا السؤال من التحت ولا في الاخر ديال الوثيقة. إذا السؤال الأول: فراكسيوني لو دوكيمون. حنا قمنا بهذه العملية هذه. انسيري اون فورم دو تيب فلاش غوش لا هوتور 2,5 لارجور 7 سنتيمتر ابخي لو بروميي باراغراف. كنحطو لو كورسور ديالنا يعني من بعد لو بروميي باراغراف، وكنجيو لانسيرسيون، كنمشيو لي فورم. عندي هنايا لي فورم اللي نبغي نانسيريهم. اذا كنمشي للمجموعه اللي فيها ديك لا فورم اللي هي طلبت منا. عندي لي فلاش، انا بالنسبه لينا حنا طلبوا لنا فلاش غوش. اذا كنمشي لفلاش غوش يعني انها تمشي من اليمين الى اليسار، وهذه كتمشي من اليسار الى اليمين، اذا تنسميوها فلاش دغوات. كناخذوا لو كرسور هكذا. اذا فاش يعطيني علامه زائد في الكرسور يعني انني غادي نرسم داكشي اللي بغيت اوتوماتيكيا. اذا كناخذ، انا رسمت لو كرسور ديالي، بمجرد ما كنرسمو كيولي ليا ديسان، وكيتفتح لي واحد لونغلي اخر هنايا اللي هو فورما، وفيه واحد المجموعه ديال لي زوتي ديال الديسان باش ندير التحويلات اللي انا بغيت نديرها. اذا المطلوب مني هنا انني ناخذ لي ديمونسيون اللي عطاوني في لاوتور 2,5 سنتيمتر لارجور 7 سنتيمتر. اذا غادي نمشي لا طاي. التغيير اللي غادي نخضع عليه هاد لافليش هذه هي تغيير في لا طاي ديالها. اذا تنمشي لا طاي. عندي هنايا في البورد ديتي ديال ديما ديال لوتي دو ديسان، كنمشي لا طاي وكنحول هاد المعطيات اللي عندي هنا المعطيات المطلوبه. اذا 2.5 2.5 عفوا 2.5، وكنجي لهنايا على 7 ديال السنتيمتر. اوتوماتيكيا كتعطيني لا فلاش بدوك لي ديمونسيون اللي انا بغيتها. السؤال الثاني: déplacer le terme parent situé à la fin du premier paragraphe dans la flèche. اذا عندي هاد لو تيرم بارون، فاش يقولوا لي ديبلاسي يعني انني غادي ننقلو، وباش ننقلو خصو ما يبقاش عندي في هذا المكان. اذا تنستعمل لوتي كوبي. انا خديته، اذا خصني فين غادي نلصقو غادي نسيليكسيوني هذا المكان اللي بغيت نلصق فيه، وكنمشي كندير كولي، وبالتالي انا لصقت بارون في المكان اللي مطلوب. Insérer une zone de texte à la fin du premier paragraphe avec habillage aligné sur le texte et déplacer le deuxième paragraphe dans cette zone.
كنمشي لهذا المكان هذا من بعد لو بروميي باراغراف وكان انسيري واحد لا زون دو تكست. فين غادي نلقى لا زون دو تكست؟ غادي نلقاها في لونغلي انسيرسيون. انسيرسيون كنلقى واحد المجموعه ديال لونغلي ديال لي انسيرسيون اللي بغيت. اذا تنمشي لزون دو تكست كنفتح لا زون دو تكست كنلقى هنا واحد المجموعه ديال لي زون دو تكست بري ديفيني. هاد لي زون دو تكست بري ديفيني كل وحده بالاسم ديالها. مادام انه ما مطلوبش مني انا شنو هي لا زون اللي يمكن لي نستعملها كناخذ لا زون ديالي بيرسوناليزي وهي اللي كتكون عندي هنا لتحت. ديسيني ان زون دو تكست كناخذها فاش نجي ليسباس دو طرافاي كنلقى عندي واحد الرمز الزائد، وقلنا دائما هذا الرمز الزائد يعني انني نرسم داكشي اللي بغيت. كنمشي من المكان اللي انا باغي نرسم فيه وكنجر الكيرسور ديالي حتى تنطراسي ديك لا زون اللي انا بغيتها. اذا عندي لا زون دو تكست هنايا هي الطراسات. طلبوا مني انني ندير لابياج ديالها افيك ابياج اليني سور لو تكست. اذا تنسيليكسيونيها كنمشي للابياج دائما في لي زوتي دو ديسان تنمشي للابياج اليني سور لو تكست وكنجي هيا اليني سور لو تكست. نعم من بعد ما درت لانسيرسيون ديال هاد لا زون دو تكست شنو طلبوا مني؟ ابليكي قبل ذلك اي ديبلاسي لو بروميي لو دوزيام باراغراف دون سيت زون. لو دوزيام باراغراف هو هذا اللي قدامنا. اذا تنسيليكسيونيه. الطرق ديال سيليكسيونمون راح عارفينها كاملين. تناخذ كوبي كنجي ليسباس اللي بغيت نكولي فيه نجي كندير كولي. اذا كنعرفوا بلي كوبي كولي كاين عندنا اما في كليك 3 وكيجيني في لو موني، واما كنمشي لابواط اوتي وكنلقاه هنايا في لاكوي. اذا من بعد ما تنانسيري داك لو تكست في البلاصه ديالو كنحول بهاد العلامه هذه ديال فلاش مزدوجه وحده الفوق وحده لتحت من النقطه. لحقاش شفتوا الا حركنا هنايا ما كتكونش عندي ديك لافلاش كتجي مباشره فوق النقطه. وهنا تيمكن لي انني نحرك عموديا يعني من الاسفل ولا من الاسفل للاعلى حتى تيبان ليا لو باراغراف كومبلي. السؤال الخامس appliquer la couleur bleue accentuation 1 plus clair 40% à l'intégralité de la zone de texte. دائما كنجي تنسيليكسيوني لو تكست تنكليكي فوق لو كادر كنسيليكسيوني لا زون دو تكست وكنمشي لي زوتي دو ديسان كنمشي للغومبليساج دو فورم كنفتحها هنايا كيعطيني واحد المجموعه ديال لي كولور دو تيم. اذا حنا بغينا لو بلو هو هذا لو بلو. اذا تنمشيو بلو اكسونتياسيون 40% بلو كلير 40%. اذا هي هذه تنكليكي عليها وكتطبق ليا ديك لا كوموند اللي انا بغيت درت لي على لو دوكيمون ديالي. Suel 6. Modifier l'emplacement du fichier de récupération automatique afin qu'il soit enregistré dans le dossier récupération du dossier document. السؤال خصنا نفهموا شنو هو المراد منه. عادة تنكونوا كنشتغلوا في واحد الوثيقة ديالنا على وورد ومن بعد ما تنقطعوا واحد الاشواط مهمة في الانجاز ديال الوثيقة كيوقع لنا مشكل، اما كيمشي الضوء اما عن طريق الخطا حركه معينه وكيتسد ليا لو فيشي وبالتالي قبل ما ندير له التسجيل او شي حاجه من هذا القبيل هذا. اذا تيضيع مني لو فيشي ديالي في شي ظروف معينه. بالنسبه للوورد 2010 فهو تيحافظ على هذا الدوسيي على هذا الدوكيمون هذا تيخلي عنده في واحد لو دوسيي دو ريكوبيراسيون كيكون عنده هو. بالنسبه لينا حنا بغينا الا كنا عارفين هذه المساله هذه باللي راه ما ضاعش منا نعرفوه حتى الا وقعت لنا هذه الحاله هذه انني غادي نمشي له بسهوله ونلقاه. اذا خصني بيرسوناليزي
المكان ديالو ونكون انا عارفو بواحد لو شومان اللي هو سهل عندي ومألوف. هذا هو يعني الهدف من هذا السؤال. اذا بالنسبه لنا modifier l'emplacement du fichier de récupération automatique afin qu'il soit enregistré dans le dossier récupération de dossier document. اذا خصني ندير انا واحد دوسي سميتو récupération في لو دوسي دوكيمون وندير له نردو السيبل باش بقى يتونجسترا فيه هاد لي فيشي دو ريكوبيراسيون. اذا كنمشي لهنايا الفيشي اوبسيون لونجسترومون اوكي يعطيني هنا واحد المجموعه ديال الاختيارات انجسترومون انجستري دي دوكيمون. اذا هاد لي دوكيمون هادو دو تيب وورد كيتونجستراو ليا هنايا في كل 5 ديال الدقائق، يعني ان السيستيم اوتوماتيكيا كل 5 ديال الدقائق كيدير لونجسترومون. وعندي هنا لومبلاسمون دو فيشي دو ريكوبيراسيون اوتوماتيك وهذا هو المطلوب مني. اذا كنمشي لباركورير، اذا هذا يعني لو فيشي بار ديفو لو دوسي دو ريكوبيراسيون بار ديفو، هذا هو لو شومان ديالو. انا غادي نمشي نبيرسوناليزيه، طلبوا مني انني نديرو في دوكيمون ثم ان دوسيي في لو دوسيي دوكيمون اللي سميتو ريكوبيراسيون، تنضغط عليه وكندير اوكي. اذا تلاحظوا هنايا ان هذا لو شومان هذا تغير من بعد ما كان شومان طويل وفيه واحد المجموعه ديال الدوسي اللي هي غامضه، ولا عندي دابا واضح المسار ديالو. لو دوسي ريكوبيراسيون كاين عندي في لو دوسي دوكيمون، في لو دوسي دريس ديال لوتيليزاتور، في لو ديسك سي. اذا ولا واضح، الا بغيت نمشي له غادي نمشي له بكل سهوله وكندير اوكي. اذا ها هو تسجل ليا هذاك لو دوسي دو ريكوبيراسيون ولا معروف عندي. نمروا للسؤال 7. Modifier le format du paragraphe qui suit le titre internet afin d'éviter saut de page au milieu de paragraphe. السؤال كذلك هنا عنده أهميته في تتجلى أن أحيانا تنكونوا كنكتبوا واحد الموضوع معين يتكون من مجموعة الفقرات، وفاش نوصلوا للآخر ديال لاباج كنكتب جوج ديال السطورة مثلا وكي يقطع ليا لو باراغراف وتيمشي ليا السطورة اللي باقيين في دوك الباراغراف تيمشيو ليا لاباج سويفونت. هنا هذا العمل هذا غير محبذ في مجموعة من البحوث، وبالتالي كنديروا هذه العملية هذه على أساس أن لو باراغراف غير إما يمشي كامل لاباج سويفونت وإلا تيبقى في لاباج اللي حنا كنشتغلوا فيها. اذا يعني تنقولوا للسيستم ديما ما تقسمناش هذا لو باراغراف هذا. اذا اول عمليه كنقوم بها نسيليكسيوني داك لو باراغراف انا اللي ما بغيتوش تقسم لي، ثم كنمشي لا ميز عفوا تنمشي لاكوي لو باراغراف، كنمشي لهاد اونشينمون. اونشينمون تنشوف ان لو باراغراف هنايا ني با سوليدير، انا بغيتو يرجع ليا سوليدير يعني متماسك غير قابل للتجزيء، وكنكوشي هاد المكان هذا باراغراف سوليدير. الا كانت عندي هاد اي في تي في في فلان نكوشيها حتى هي من الافضل، ثم كندير اوكي. اذا الان تيولي عندي هاد لو باراغراف هذا تيولي سوليد. نديرو تجربه مثلا فاش نهبطوا نشوفوا الحد ديال الصفحه فوالا. نعم اذا هنا غادي نشوفوا انه هبط كامل، واخا مازال المجال هنا اللي غادي يكونوا فيه مكتوبين فيه واحد 3 سطور ولا 4. اذا الا درت افاسي ديال داك ليسباس كيرجع ليا لو فيشي كامل. اذا العمليه فهي واضحه الان. نمر الى السؤال الموالي. Créer
créer un nouveau document en utilisant le modèle bulletin d'information graphate noire dans le catalogue exemple de modèle. Saisissez le titre bulletin et enregistrez le fichier selon nom bulletin dans le dossier document. إذا شنو اللي مطلوب مني هنايا؟ أنني كريي ان نوفو دوكيمون وعندي واحد لو موديل اللي هو دوموندي. إذا تنمشي الفيشي دائما فاش نكونوا كريي كنمشيو ولا كنبغيو نغيروا يعني الإعدادات ديال اللوجيسيال اللي كنخدم به، تنمشي للفيشي نوفو وكيعطيني هنايا واحد المجموعه ديال لي موديل ديسپونيبل، وكاين واحد المجموعه ديال لي موديل اخرى اللي يمكن لي نجيبها من الموقع ديال لوفيس اللي هو office.com. اذا انا كنتعامل مع هادو اللي عندي ديجا وكنمشي ليكزامبل دو موديل، كيتفتحوا لي واحد المجموعه ديال لي زيكزامبل اللي هما واجدين في لا بيبليوتيك ديال مايكروسوفت، وكنقلب على اللي هو مطلوب مني. بولتان دانفورماسيون غرافات نوار هو هذا، كندير عليه دو كليك وكيجيني هنا، اولا كندير كريي، نعاودو هنا نوفو اكزامبل، ها هو جا عندي هنا، كندير كريي وكيمشي ليا كتفتح ليا هاد لو دوكيمون. اذا بالنسبه ليا عندي هاد لو دوكيمون هنا هو مفتوح. شنو اللي مطلوب مني؟ انني نطبق عليه هاد لي طاش. Créer un nouveau document en utilisant le modèle bulletin d'information graphate noire dans le catalogue exemple de modèle. Saisissez le titre bulletin et enregistrez le fichier sur le nom bulletin dans le dossier document. كتلاحظوا هنايا باللي هاد السؤال هذا طويل وفيه واحد المجموعه ديال لي طاش، وهو الاستاذ في الحقيقه تعمد انه يحطوه بهذا الشكل هذا. علاش؟ باش غادي نخدموا بواحد لا ميثود اخرى ديال انني نخلي هذا لو فيشي هذا قدامي نبقى نشوف فيه، وفي نفس الوقت يكون عندي لو فيشي الاخر اللي انا غادي نشتغل عليه وندير عليه دوك الموديفيكاسيون. اذا شنو هو سميتو هذا؟ غادي ندير لو فيشي وكندير افيشي كوت ا كوت. كان عندي لي فيشي اللي انا غادي نفتحو، كلي نغلق واحد الفيشي باش ما يكونش عندي بارازيت هنا. وي اذا عندي هادو لي دو فيشي، كندير فيشي كوت ا كوت وكيجيني لو فيشي الاخر ديالي هنا اللي انا باغي نشتغل عليه، وها لا كيسيون عندي قدامي. افيشاج فوالا. شنو المطلوب مني؟ créer un nouveau document en utilisant le modèle bulletin d'information graphate noire dans le catalogue exemple modèle. Saisissez le titre bulletin et enregistrez le fichier selon nom bulletin dans le dossier document. إذا كنجي لهنايا كندير bulletin، أنا سميتو bulletin وغادي نديرو له l'enregistrement فين في لو دوسيي دوكيمون. اذا تنمشي للفيشي اونجستري، غادي يطلب مني يقول لي فين بغيت اونجستريه في دوكيمون، وندير له لو نون ديالو اللي مطلوب مني هو بولتان. اونجستري اوكي. اذا تونجستر عندي وسالت المهمه بهذا لو فيشي هذا. اذا كنغلقوه. السؤال الموالي: créer un nouveau document en utilisant le modèle rapport urbain de la catégorie exemple de modèle. Saisissez titre du document parent
et enregistrer le fichier selon nos rapports dans le dossier document. نحلوا هاد يعني اهم لي مو كلي ديال هاد لا كيسيون هادي. عندي كريي نوفو دوكيمون ونستعمل لو موديل رابور اوربان. فين كاين؟ في الكاتيجوري اكزامبل دو موديل، ونكتب لو تيتر ديالو، le titre de document parent, et enregistrer le fichier selon nos rapports dans le dossier document. إذا شكون هو هاد le titre de document parent هو le modèle rapport urbain. تمشي الفيشي نوفو وكنمشي اكزومبل دو موديل. عندي هنا غادي نقلب على لو فيشي اللي مطلوب مني. اذا عندي lettre le rapport horizontal, le rapport urbain. كنفتحو كنجي لو تيتر دو دوكيمون يطلب مني وكندير rapport اللي مطلوب مني لو موديل rapport urbain. Modèle rapport urbain. Le modèle rapport urbain. ونسجلوه et enregistrer le fichier selon nos rapports dans le dossier document. دائما نفس العملية، ونسجلوه من هنايا فين عفوا enregistrer فين في لو دوكيمون وتنسميوه rapport enregistrer. اوكي إذن انتهيت من العمل بهذا لو دوكيمون ديالي. نمروا للسؤال انيلي لو فراكسيونمون. اذا قبيله درت الفراكسيونمون لان كان عندي الخدمه به، دابا انتهيت منه مابقاش عندي لازم انه يبقى عندي. كنمشي لانيلي لو فراكسيونمون لان قبيلات كان عندي فراكسيوني. اذا شنو اللي كيجي ليطاب اللي داك البوطون كيتغير من فراكسيوني تيولي انولي الفراكسيونمون. وفاش انولي الفراكسيونمون تيعطيني لا كوموند اللي هي العكس ديالها الا بغيت نعاود نرد الفراكسيونمون. السؤال 11 afficher uniquement le commentaire de l'utilisateur formation MOS. اذا هنايا راه حنا افيشينو. غادي ندوزو العمليه ديال لافيشاج ديال لو كومونتير. اذا هنا عندي في ريفيزيون كومونتير انا بغيت ندير عليه واحد المجموعه ديال التغييرات. نمشي لسويفي دي موديفيكاسيون وكنمشي بالضبط لافيشي لي مارك. فاش نمشي لي مارك هنايا الا كانت مكوشيه يعني راه الكومونتير راه ظاهر، والا كانت ديكوشي راه لو كومونتير راه ما باينش عندي. اذا كومونتير نكوشيه. اذا قال لي افيشي اذا غادي ندير لي الاشاره. هنايا كنمشي للغوليكتور. عندي هنا تو لي غوليكتور وعندي هنا لوتور. اذا حنا بغينا فقط افيشيو اونيكومون لو كومونتير دو لوتيليزاتور فورماسيون موس. اذا بالنسبه لينا هو لوتور. اذا كنكوشيو هاد لوتور اللي هو موس. changer l'orientation de la page du portrait
او بيزاج. اذا عندي لو فيشي ديالي هنا في لو بورتري، هنا في لو فورما بورتري. كنمشي بغيت نبدل له يعني لورينتاسيون، كنمشي لاورينتاسيون ميزون اون باج اورينتاسيون، كنمشي لهنا. اذا بورتري يعني الورقه درناها بالطول، وفاش كنديرو بيزاج كنديروها بالعرض. اذا كنكليكي على بيزاج وكتولي لي الورقه بالعرض. راك لاحظتوا انها تغير يعني الوضع ديالها، كانت افقيه ولات عموديه. السؤال الموالي اللي هو السؤال 13. Appliquer à tout le document une bordure de page de type encadrement avec une largeur de 3 points. Modifier les options de la bordure afin que les marques correspondent à l'espace entre le texte et la bordure. هنا تمشيو دائما في لا ميزون باج، بغينا نديرو بوردور دو لا باج، كنمشي لهنايا. شنو قال لنا لونكادرومون؟ كنمشي لونكادرومون كنكوشيها. عطاوني هنايا لي ستيل ديال الخط ديال لا بوردور، وعطاوني هنا لي كولور ديال، نختار الكولور اللي بغيت. هادشي كله مطلوبش منا، طلبوا منا لارجور دو 3 بوين. اذا تنمشي تندير لارجور دو 3 بوين. اذا درنا بوردور ديال تو لو تكست. قالوا لنا ليسباسمون توجور هنايا في لا بوردور. دائما في لي بوردور كنمشي لي زوبسيون باش ندير لي مارج. لي مارج عندي بار ديفو عاطيني هنا 24. اذا ما مطلوبش مني شي حاجه اللي غادي نغيرها، اذا كنخليه هنا 24. وكيكون عندي نص متناسق. وانا يمكن لي نغير، ندير هنايا مثلا 6 6 ولا 10 10 ولا داكشي اللي مطلوب مني ولا اللي بغيتو انا باش يعطيني التنسيق ديال النص ديالي يعني بشكل صحيح. كندير اوكي اوكي. إذا السؤال appliquer à tout le document le bordure de la page de type encadrement avec largeur de 3 points. Modifier les options de bordure afin que les marques correspondent à l'espace entre le texte et la bordure. السؤال 14. Modifier la couleur de la page en bleu. Accentuation 1 plus clair 60%. La couleur de la page كنمشي دائما لا ميزون باج. لا كولور دو لا باج هي هذه. بغينا تنفتحوها كيعطيني لا كولور بلو. قالوا لنا لا كولور بلو اكسنتياسيون 1 بلو كلير 60%. تنشوفوا هي هذه، تنكليكيو عليها وها هي تفعلت ليا يعني اللون ديال الصفحه. السؤال 15. Mettre le premier et dernier paragraphe sous la forme de deuxième colonne avec une ligne séparatrice. إذا هنايا بغينا نديرو لا ميزون فورم ديال لو بروميي اي لو ديرنيي باراغراف. لو بروميي باراغراف هو هذا، كنسيليكسيونيه. الطريقه ديال السيليكسيونمون اما كنحط الكرسور هنايا في الاول ديال الصفحه ديال لو باراغراف، وكنمشي اونفونسي لا توش شيفت، وكندير في لا فان ديال
كنسيليكسيوني لي لو باراغراف الا فوا. اذا هنايا كنمشي لي كولون، شحال بغيت انا من كولون، بغيت جوج ثلاثه غوش دروات، انا كنمشي لاوتر كولون باش تفتح ليا هاد لابواط دو ديالوغ. انا غنختار جوج اللي طلبوا منا، وكيعطيني هنايا الاختيارات ديال ندير دو دروات غوش ولا لين سيباراتريس. انا غادي ندير طلبوا لنا لين سيباراتريس، تنشوفوا هنايا اللي كيجيني واحد لا لين. اذا فاش نديرو اوكي يطبق ليا نفس الشيء على لو دوكيمون ديالي. كنعاود نفس الشيء على لو ديرني باراغراف، كولون اوتر كولون، بغيت جوج افيك ليني سيباراتريس اوكي. اذا تفعلت ليا على لي دو باراغراف ديالي. سؤال 16. Ajoutez au document un filigrane personnalisé contenant le texte certification MOS Police Verdana et taille 90. إذا هنايا هاد لو فيليغران هو واحد لا سينياتور اللي كنديروها في الوثائق ديالنا باش كنحافظوا على الخصوصيه ديال داك الانتاج ديالنا. يعني كل واحد اما كيدير السميه ديالو، تيدير السميه ديال الشركه، كيدير صوره معينه الى اخره، وهي دائما كتكون في يعني في الخلفيه ديال داك لو فيشي اللي حنا كنشتغلوا عليه. اذا عندي هاد لوبسيون هادي كاينه في لا ميزون باج، كنمشي للفيليغران وفاش نفتحو تيعطيني واحد المجموعه ديال الاشكال ديال لي فيليغران اللي يمكن لي نستعملهم هما بار ديفو. انا كنمشي للفيليغران بيرسوناليزي، فيليغران بيرسوناليزي، ننتظرو تفتح لي هاد لابوط ديالوغ. هنا عطاني با دو فيليغران، ايماج اون فيليغران، الا بغيت ندخل الايماج كندير ليماج، تنسيليكسيوني ليماج، كنفتح يعني فين كاين عندي في البيرو ديالي ولا في البيسي ديالي مثلا وكنجيبها. حنا ماشي هذا هو المطلوب، قالوا لنا ان تكست. هذا لو تكست هذا كنكتبوه هنايا سيرتيفيكاسيون موس. هنا لا بوليس قالوا لنا فيردانا، اذا كنمشيو كنديرو فيردانا. لا طاي 90 لا كولور ما طلبوش مني كولور، فيردانا طاي، اذا ما طلبوش مني كولور. الا طلبوا مني كولور كنفتح هنايا وكناخذ كولور اللي بغيت. لا ديسبوزيسيون ما طلبوهاش مني، اذا الا بغيت نديرها اون دياغونال ولا بغيت نديرها اوريزونتال تجي مايله ولا تجي بشكل افقي. من بعد كندير اوكي، وكتشوفوا انها راها درت ليا لا سيرتيفيكاسيون موس على الوثيقه ديالي باللون الابيض في الخلفيه. ابليكي لو تيم موديل، هذا السؤال 17. ابليكي لو تيم موديل، كنمشي لهنايا لي تيم ديال دائما في لا ميزون باج، كنمشي تيم اش من موديل هذاك تيم موديل. اذا تمشي للام ها هو موديل، كنكليكي عليه. هذوك لي تيم بري ديفيني بالالوان ديالهم بالنوع ديال الخطوط ديالهم الى اخره، تنكليكي عليه ها هو يعني دار لي هذا لو تيم على الوثيقه ديالي. ابليكي لا بوليس تيم دو تيم مترو، ابليكي لا بوليس دو تيم مترو. اذا هنايا كنمشي دائما لو تيم، وعندي التيم بوليس، عندي تيم كولور الا بغيت نشونج لي كولور بوليس، وعندي لي زيفي. اذا بوليس قالوا لنا مترو، كنمشي تنقلب على ام مترو، اذا هو هذا، كندير كنسيليكسيونيه اوكي، يطبق ليا داك لا بوليس مترو على لو فيشي ديالي.
آخر سؤال. Personnaliser les marges de la page de sorte que le haut 1,5, le bas 1,5, droite 2 et la gauche 2. إذا باش نبيرسوناليزي هاد لي مارج كنمشي ديما لونغلي ميزون باج لي مارج وكنجي لي مارج بيرسوناليزي، كتفتح لي واحد لابواط دو ديالوغ وكندخل فيها المعطيات اللي بغيت. اذا لو هو اي لو با 1,5، لو هو اي لو با 1,5، اذا لو هو 1,5، le bas 1,5, la gauche 2 et la droite 2. وكندير اوكي. هما اللي سميتو دوك لي مارج هما طبقوا لي على الوثيقه ديالي، وتنكون بهذا الشكل انني ساليت المهام اللي هي مطلوبه مني. كنسجل الوثيقه ديالي، الا درت اونجستري كتسجل في المكان اللي انا بغيتو. بغيت انا نحافظ على وثيقه اخرى كندير اونجستري اتوليي 3 réaliser enregistrer فين في دوكيمون وكندير enregistrer. وبهذا أكون قد أنهيت عملي في هذه الورشة، وكنتمنى لكم استفادة موفقة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.